السلام عليكم. جينواز ديال الشوكولا ساهل ناجح وخفيف. ندوزو للمقادير والطريقة ديال التحضير بكل التفاصيل. غادي نحتاجو 4 ديال البيضات، 110 غرام ديال الخميره، 10 غرام ديال الكاكاو مع خمارة حمراء، 120 غرام ديال السكر. اول حاجة انا هذه الطريقة باش كنخدم، كنغربل الطحين الكاكاو مع الخميره المرة الاولى باش ما كيبقاش فيهم داك الكرات وكيدخل فيهم داك الهواء. كل ما تغربلو، الا تغربلو زعما جوج ديال المرات كان احسن. صافي، غادي نخليهم على جنب وغادي نخدمو هنايا البيض. خصو يكون ضروري بحرارة المطبخ، كل ما كان دافي كل ما كيطلع بسرعة. جبدو هكا من الثلاجة من قبل وخدموا به. نزيدو مع شوية ديال الفاني والسكر وغادي نطربو كلشي مزيان حتى يتضاعف الحجم ديال البيض، يتبدل اللون ديالو وكيولي قاصح بحال هكا كريمي، ورجلين ديال الطراب كيبقاو يبانو على البيض. صافي، وغادي نزيدو الطحين، نقسموه على جوج ولا على ثلاثة غير بشوية، وغادي نحركو ببطء شديد. انا هنا راه شوية زربت، ولكن خدموا بشوية كاع هي بحرا باش كتحركوا الطراب. بالنسبة للناس اول مرة غادي يخدموها، اما الناس اللي مولفينها راه عادي يخدموا بالطريقة العادية. غادي نزيدو عاوتاني المرحلة الثانية ديال الطحين وغادي نخدمو بنفس الطريقة غير بشوية بحركة دائريه ومن التحت للفوق، لحقاش شي مرة كتكونوا كتخدموا الجينواز ما كيبان لكمش الطحين، هو كيكون باقي لداخل ما مخلطش. واخا يبان لكم هكا تخلط، زيدوا ديروا واحد الدورات هكا في الوسط ولا باش الا كان غادي يبان. هي نفس المبدا ديال الجينواز، راني حاطه بزاف في القناة، غير هو راه كاين اللي ما غاديش يشوف الفيديوهات اللي قبل، هذاك الشيء علاش كنعاود المعلومات هنا وصافي. المهم بقاو كتخدموها حتى يهبط لكم خط متواصل بحال هكا، ما يكونش كيتقطع. الا كان كيتقطع معناه ان راه باقي الطحين في العجينة، زيدوا خدموها شوية. غادي نديروها في ال moule اللي بغيتو، انا هنا بغيتها عالية، درتها في moule ديال قرا فيه شي 19 سنتيم بحال هكا. بغيتو ديروها في moule ديال اللي كيتحل ويتسد ديروها، بغيتو ديروها هكا في لاطا وتقطعوها من بعد ديروها اللي بغيتو. وغادي ندخلوها للفران اللي يكون مسخن على 180 درجه، الفران ديال الغاز يكون العافية تكون شوية متوسطه. غادي نضربوا واحد 3 ضربات خفافين، ما تضربوش بزاف. صافي، دخلوها طيب ما بين 15 حتى ل 20 دقيقة كتكون واجدة. المهم انكم ما تحلوش الفران قبل من 15 دقيقة، ولا كان عندكم الفران بزاف كان احسن حتى تشوفوها نشفات شوية عاد حلو. راه كاين شي مرة الجنواز كتاخذ لكم حتى ل 25 دقيقة. صافي، من بعد ما طيب حيدوها، خليوها تبرد شي شوية، وداك الساعة الا بغيتو تخدموا بها في نهارها خدموا بها، قطعوها وهي باردة. ما بغيتوش تقدروا تجمدوها حتى تحتاجوها، جبدوها خليوها حتى تذوب، وداك الساعة قطعوها وخدموا بها عادي. هانتوما شوفوا كي كتجي رطبه وكتجي هشيشه بزاف. تقدروا تخدموا نفس الجينواز الا ما بغيتوش ديروا الكاكاو، حيدوا داك 10 غرام وعوضوه بالطحين. هانتوما باش تعرفوا الجينواز ديالكم ناجحة، كتكون كتشرب ال sirop بزاف، كي كديروه كتشربوا بحال هذا الشكل هذا. هذه كنت صايبت بها واحد ال tarte ديال الشوكولا والقهوة، راني حطاها في القناة، غنخلي لكم الصورة ديالها هنا والرابط اسفل الفيديو. شكرا لكم على المتابعة ومع السلامة.